سريت أدور في علومك قصيدة، وكتبت لك فكرة جديدة بالأبيات تواردت لكن ما هي عنيدة، تصدح بها توق الشعر مثل ما جات. بس الأكيد إن قلت هذه أكيدة، وش فايدة حلم بليا طموحات؟ عندي قناعة وأدري إنها سديدة، ما هي على ما قيل حب وملذات، هي نظرتي لكن نظرة بعيدة، والعمق في الأشياء يجيب القناعات. اللي نوى يسعى بشيء يريده يتعب على شانه ولو طاح مرات، حتى ولو كانت ظروفه شديدة يخلق له 2000 مدخل وحاجات، وإن ما بغى يلقى مخارج عديدة ويدور الأعذار وسط المتاهات. نادر تلاقي من صفاته فريدة وتميزه لو قلت في كل الأوقات، ما هو مثل بعض القلوب البريدة الإحساس لا شيمة قليلة.